السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده موقع بيحلل لي السايت بتاعي. أقدر أجي هنا أقول له أنا عايز أختار المكان اللي أنا هشتغل عليه، ولكن مثلا أفريقيا، وبعد كده هقول له إيجيبت. وبعد كده إيجيبت طبعا كايرو والقاهرة. طبعا كايرو هتلاقيها مليانة أماكن كتيرة. طيب هنا بيقول لي الفيوتشر ده السان رايز والسان سيت والداون عند داست تايم تيبل. الجدول اهوت النهارده، بعد يوم، بعد يومين هيبقى السان رايز قد ايه، السان سيت قد ايه، اللينس قد ايه، الشنج، وهكذا. كل المعلومات اللي انت محتاجها الجراف اهوت. ده بالنسبة للسان شاين والداون داركنس. يجيب تحليل برضه للسان باس دياجرام في المنطقة اللي أنا اخترتها. الجراف اند ايرث اوربت بالشكل دوت، فيقدر يجيب لي معلومات كاملة. أقدر آخد سيلكت العناصر دي وأحطها على السيل اللي أشتغل عليها. دي كل المعلومات الخاصة بالموقع اللي أنا هبدأ أشتغل عليه. فهو موقع ظريف اسمه GIS. تقدر هنا تقول له find nearest location وتديله المكان، هو يحاول يحدد المكان اللي أنت موجود فيه. طبعا أنا موجود هنا في قطر، فبختار أقرب مكان ليا، فبيبدأ يجيب لي كل المعلومات الخاصة بالشمس والسانسيت والداون، المكان اللي أنا موجود فيه.